السلام عليكم شبابنا الأعزاء، شلونكم؟ شلون الصحة؟ جماعتنا بصرة قضاء المدينة، بعد من تيجي تستلم نفط بعد ما تستلم عن طريق البطاقة التموينية، تجيب بطاقتك وتروح تلزم سرة وجه دنكر ورجع الدنكر، بعد ماكو هيج. تمام. التعديل اللي صار هسه نزل يوم، صار تقريبا يومين هيج او 3. التعديل اللي نزل عن طريق السوبر كي، برنامج البطاقة مالتك، بطاقة السوبر كي او يسمونها الماستر. عن طريق البرنامج تقدر تستلم النفط مالتك، يسمونه النفط الابيض. شلون هاي الطريقة تصير؟ اكو بخدمات كي يسمونه الكوبون الابيض، الكوبون النفطي او الكوبون الابيض. تدخل عليه، تملي معلوماتك مال البطاقة التموينية، تقدر تستلم من المحطة مال نهر العز اللي فوق من الخاص، بس تعبر الخاص. هذا بس القضاء المدينة جاي احكي لك، بقية المحافظات نفس الشيء، هم تجيب تدخل المحافظة مالتك، تملي المعلومات، رقم البطاقة التموينية وهكذا. اللي ما يدري يعبي بطاقته من 15,000 إلى 25,000 على مود يترسولك 100 لتر. تحياتي للجميع.